هذا هو الدب طبعا. Kanina sana yun, no, yung nakatayo siya. شو مبين هون؟ هذا هو الدب البني. طبعا الدب البني كان يعيش في المناطق العربية، كان بيعيش في فلسطين، بلبنان، بالأردن، سوريا، العراق، تركيا. هذا هو الدب البني اللي هو ال brown bear في حديقة حيوانات دبي. نعم. طيب استنى شوي. هذا.